مزمور داويد معرف 11 أب እግዚአብሔር تأمينك منبر أنا أب እግዚአብሔር تعاقب اللخو سلام انتي دائخم نقنعت لبي بتسألمات ما انت خورور لهم إنه خفوات سبات كاستوم يقترو نفلات أقوم أب منتق يزقبول لو مو كم عفنا بأنبهدم كل نجر اندحر فريسو تتصادق خقبرو زخل نجر يلبون تبلوني እግዚአብሔር أب قدست مقدسو ألو نزفانو أب سمايات قبرو بقول حتاو ندق سبع الزبوم زقبرو كله خايفلت እግዚአብሔር نتصادق النحاتن بمعرق يرو يمرمرو نخفو سبن نفتاو قفعن كا يتصيفو أبلع لخفوات سبات قهور حون دينن يزنم قهور نفاس سديدو خاي قصعو እግዚአብሔር ጻድቅ እዩ ግብር ጽድቅ خايفتو እቶም ጽድቅ ዝገብሩ ድማ ምስኡ ክነብሩ እዮም